السلام عليكم البنات، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم نوبه اخرى في القناه. نتمنى تكونوا بالف خير. هالنهار جبت معكم كيف عودتكم دائما الجديد ديال الاكسيون ديال السيمانه اللي كيكون دائما يوم الاربعاء. يعني شنو لي بروموسيون اللي حاطين وشنو اللي السلعه اللي جايبينها يعني بلا بروموسيون ولكن جديده في اكسيون. المهم البنات، هذه كيف العاده الدخله ديال اكسيون جايبين هاد غاديو بلوتوث ب24.95€. جايبين ايكوتور سان فيل 3€و5 عفوا و99، وكاين فيهم البلون وكاين لو نوار. جايبين كاين هاد اونسيان 4€و49 يعني ببلوتوث. كتشوفوا يعني فيه لي كولور، كاين الغوز كاين الفيغ كاين البلو، يعني فيه لي كولور. كاينين هادو لي بالون في لي كولور جايبينهم €29. كاين لوتيس €79. المهم بالنسبه هنا لي بونبون اوريو €59. بالنسبه هاد لي باني ديال الشبكه جايبينها €6.95. وكاينين هاد الشكيلات هادو البنات جايبينهم زوينين، يعني جايين تقليديين، فيهم يعني تكروشاو من اللور. كاين هاد الشكيل هكا كيجي مربع، وكاين هاد الشكيل هذا كي كتشوفوا جاي داير، يعني الشكل ديالو جاي زوين انيق. وبالنسبه لبنات الثمن جو سي با، لان ما كانوش حاطين تما لو بري ديالهم. كاين هاد بونبوني ب 18.95. كاينين هاد لي طابي جايبينهم زوينين البنات، كاليتي ديالهم زوينه. سبق كانوا جابوهم ولا عاودوا جابوهم €9.95. كاين هذا في الباج، وجايبين في لو نوار، يعني كيجيب فيهم الكري ونوار كي كتشوفوا. ها هما الشكل ديالهم البنات زويون في الحقيقه، كاليتي ديالهم زوينه. €9.95 يعني شي حاجه اللي زويونه. بالنسبه للعبار ديالهم كتشوفوا 60 على 90 سنتيم، يعني جايين كبارين زوينين. وكاينين هاد لي بواط جايبينهم رانجمون €2.33. كيجيو البنات من الداخل، يعني كيكونوا ميغوار وعندهم سنيسله. يعني بالنسبه للبنات هادو يتحطوا فوق، يعني تحطوهم في الطابلات، يتحطوا حتى فوق الطابله، تحطوا فيهم كويطويات مضلينات، يعني كيجيو الشكل ديالهم زويون. وجايبين هذا ديال الصوداج ب €9.95. كاينين لي طابي دو فواتور €6.95، يعني جايين بلاستيك. وكاينين هادي €9.95، يعني هذيك اللي كتقطع بنات الورق لي بابي. وكاينين هاد لي بواط كونسيرفاسيون تاع ديال الكريب. بالنسبه للكريب €2.72. كاينين فيهم لي كولور. وجايبين هاد كوب ليغوم €7.95، فيهم 8 د البياس. وكاين هاد الميكسور €9.98، فيهم 3 بياس، يعني كيجيو 3 في واحد، فيهم البلون او النوار. وكاين هذا الميزان €8.95. وكاينين هاد المقالي هادو €6.98 ديال لا مارك كيتشين. كاينين هاد طابي دو بان €3.38، فيهم لي كولور كي كتشوفوا. وكاينين هاد لي سيرفييت €9.40، يعني 50 على 100. هادو لي كولور ديالهم كاين البلون كاين الكري كاين البلو، يعني موجودين. وهادو كبارين €3.98، 70 على 140
حتى هما بالنسبه لي كولور، يعني فيهم كل لي كولور كاملين، الغري بلون فيغ يعني بلو سيال، يعني فيهم لي كولور كاملين. وكاينين هادو البنات برودوي نيتواياج لا طابل كويزين سال دو بان، زرق بالنسبه لصال دو بان، الاخرين لا كويزين الغوز اورو 17. انا كنستعمل الفيغ ريحته زوينه البنات بالنسبه هكا يعني لمسيح الطبله ولا. كاينين هادو بيجامات 5 اورو و 65، لي كاليتي ديالهم البنات زويونه، فيهم شكيلات وتلوينات زوينين. كاينين هادو بالنسبه للدراري الصغار 4 اورو و 69، وفيهم اللوينات يعني كاينين لي كولور كاملين. كاينين هادو غير تريكو 7 اورو و 69، وجايبين هادو تقاشر باورو 38. وكاينين هاد لي باسكيت جايين غوز، يعني الشكل ديالهم زويون، 8 اورو و 98. كاين البلو والغوز. كاين هاد دوف اورو 11، ديدون اورو 69. كاينين هاد لي بارفان اورو و 99. كاينه هذيك البنات باش كيديروا ماساج اورو 89. كاينين هاد ليغون باورو و 59 كي كتشوفوا يعني جايين الصوفا. وكاين هاد لي بانطالون سبور جايبينهم 3 اورو و 99. وكاينين هادو لي طابي 6 اورو و 95. المهم هادو هما لي بروموسيون ديال هاد السيمانه. كاينه هذه كريب 12 اورو و 98، فيها 1000 واط، يعني كاليتيها تكون يعني كنظنها تكون زوينه. وهذا بالنسبه للبنات يعني راه العرام كاين ديال لي بلاطو اللي جايبينهم. هادو اللي بانوا لي اللي محطوطين بنات الفوق، اللي يعني الخدمه ديالهم متقونه ماشي بحال السيمانه اللي فاتت. وكاينين هادو جايبينهم صغيورين اورو و 59، يجي الشكل ديالهم زويون، كاين في لو نوار وكاين في الارجون، يعني الشكل ديالهم كيجي انيق اورو و 59، يعني ما بقاوش منهم بزاف. وكاينين هادو كيف العاده 7 اورو 49 كيف ديما يعني كاين منهم. وكاينين هادو السينيات كيجيو كبارين 19 اورو و 95. وبالنسبه للغيون تاع الديكوراسيون كي كتشوفوا هنا يعني كاينين هاد لامبارات ديجا صورتهم معاكم 4 اورو و 95، عفوا 14 اورو ماشي 4 اورو. وكاينين هادو يعني ديجا هما كنت صورتهم معكم، يعني درت دوره خفيفه انه تشوفوا شنو اللي حاطين، واش كاينه شي حاجه جديده. هادو ديجا هما صورتهم معكم اورو و 69. وكاينين هاد لي بواط زوينين البنات، الخدمه ديالهم متقونه والشكل ديالهم يعني انيق. بالنسبه لي زاكسيسوار كاينين هكا اللي فيهم هاد الدوغي، وكاينين هادي جايه في الارجون 6 اورو و 49. في الحقيقه الخدمه ديالهم البنات زويونه. وكاينين هادو يعني هاد لي بلاطو كيف ديما يعني ديجا كانوا 7 اورو 49 ليطاج. وكاينين هادو ديجا وريتكم يعني الثمن ديالهم اصلي هو 2 اورو و 72، والبروموسيون ديال السيمانه دايرين لهم 2 اورو و 33. وبالنسبه لي بوجي يعني ما كايناش حتى هي شي حاجه جديده داخله كيف العاده، يعني اللي كانوا كيف ديما وصافي. ولكن قلت ندير لكم دويره تشوفوا يعني شي حاجه الا كنتو انتريسي بها. هادو 3 اورو و 89 وهادو 99 سنتيم. وكاينين هادو جايبينهم زوينين البنات 9 اورو و 95، كاينين في اللون وكاينين في الدوغي. وكاينين هادو ب4 اورو و 99. بالنسبه لي زاكسيسوار تاع هادو يعني زوينين، جايين انيقين الخدمه ديالهم. كاينين اللي عندهم ديك الطابي، يعني كاين الغوز وكاين الكري
وكاين النوار. كاينين هاد لي بواط هادو تا هما 2.95 كاين بقاو غير يعني ما بقاوش منهم بزاف، كاين غير لو نوار و لو غري. وكاينين هاد لي كوسان ب4.65. وبالنسبه غيون ديال يعني الاواني كاينين هادو ولاو جابوهم 99 سنتيم يعني ديال سيرفي بلا سيرفي بلاطو سيرفي. وكاينين هادو ب 99 سنتيم بالنسبه ديال الفخيط. وجايبين هادو يعني تا هادو ديجا كنت صورتهم معاكم 3.99 كاينه غير وحده في الدوغي وكاينين في لو نوار كي كتشوفوا. وكاينين ديك هاد العريشه هادي الصغيره يعني في لو نوار €99. وبالنسبه لي فلور يعني حتى هي ما كايناش شي حاجه جديده، ولكن كنبغي ندير لكم دويرات شوفوا يعني ماشي ضروري ان شي حاجه تكون داخله جديده، ولكن كاين شي واحد اللي كتكون تقادات وانه يولي يبغي يشريها. كاينين هادو ب€4.99. وبالنسبه يعني هادو ديجا كانوا جابوهم ب€6.90 يعني هاد لي بومبونج بالنسبه يعني للسكر ولا حليوات تحطيهم ماشي يعني في اي حاجه تستعملوا. كاينين هادو ب€8.50 فيهم لي كولور كي كتلاحظوا البلو اورانج فيغ يعني فيهم لي كولور. وبالنسبه هنا للاواني لا ميم شوز ما كايناش يعني شي حاجه جديده كيف العاده هادو ديجا كانوا. كاينين هادو 3.69 يعني فيهم جايين بلي كولور 6 تاع لي طاس. وكاين هذا ب99 سنتيم الشكل ديالو جاي زويون. وهادو جايين هاد لي بواط بالنسبه يعني للاتاي €9.50 جايين صغيورين يعني غير ميني. وكاين هاد لي بواط هادو حتى هي لي زاكسيسوار ب€4.99 يعني كي كتلاحظوا كتجي لداخل ميغوار ها نتوما كي كتشوفوا الصوره كي كتكون ب€4.99. وكاينين هادو حتى هما بالنسبه لي زاكسيسوار €3.33 يعني كيجيو معلقين ديك لي زاكسيسوار. المهم كي كتشوفوا هنا ديما سبق صورت لكم هادشي. وكاين هاد الجهه يعني لي غيون تاع الريدويات جايبين هاد لي طابي يعني كاليتي ديالهم شويه €6.95 يعني ماشي شي كاليتي زوينه ديالهم. وكي كتشوفوا هنا بالنسبه هادو لي غيدو البلاد هادو زوينين البنات. هادو البلاد 13.95 فنين كاليتي ديالهم في الحقيقه زوينه يعني تستاهل الثمن ديالهم. بالنسبه لي كولور هادو هما لي كولور ديالهم كاين الغوز والفيغ وكاين هذاك البيج. كاينين هادو لي كوسان كبارين. بالنسبه للبنات هادو لي كوسان يعني راه جايين لا ميم ماتيير ديال ديك البلاد لي وريتكم €8.95. المهم كيف العاده حتى هنا ما كايناش شي حاجه يعني جديده. المهم البنات وصلنا لنهايه الفيديو. شكرا لكم على المتابعه ونتمنى انكم تبارطاجيو مع صحاباتكم باش دائما وفعلوا الجرس باش دائما يوصلكم الجديد. وشكرا لكم نوبه اخرى دمتم سالمين.